النهارده بقى صحيت على الفطار، كان ناقص على الفطار نص ساعة وأنا ما عملتش حاجة وما حضّرتش أي حاجة، ما كانش في قدّامي غير إني أعمل حواوشي سهلة وسريعة وبسيطة وما بتاخدش وقت نهائي، يعني تحضيرها مثلًا بياخد كلّه على بعضه 10 دقايق والّا ربع ساعة تكوني مخلّصاها. أنا هنا عندي نُص كيلو من اللحمة، كان حتى لسه مجمد فكيته شوية في الميكروويف، خلاص، فرمت عليه حوالي معلقتين كبار كده من الليّة، اللي هي بتاعة الخروف، بتدّيها طعم حلو جدًا، جدًا، بتنقلها نقلة تانية تمامًا. خلاص، أو لو عندِك لحمة ضاني تقدري إن أنتِ تعملي بيها، أنا كان عندي لحمة بقري وخدتها، فرمت هنا بقى شوية بصل محترمين كده، وكمان عليهم واحدة من الفلفل الرومي أو الفلفل الحار على حسب ما أنتِ عايزة، فرمتهم مع بعض في الكبة بالشكل ده كده أو بالمبشرة، وبدأت إن أنا أنزّلهم عليهم، كتّروا البصل عشان البصل بيدّيها تسكيرة حلوة جدًا، وبيدّيها طراوة، وكمان بيكتّر معانا الكمية، وبيزوّدها معانا كده فنقدر نعمل عدد ساندوتشات أكتر. حلو كده، كمان معايا طماطماية هاقطّعها قطع صغيّرة خالص، على قد ما تقدري تكون القطع صغيّرة، مربعات صغيّرة كده بالشكل ده. خلاص، بعد ما باقطّعها كده أنا كده حطيت عليها كل الخضار اللي إحنا بنستخدمه فيها، نبدأ بقى دلوقتي نضيف التوابل بتاعتنا، حطيت معلقتين كبار من توابل الحواوشي، بتيجي من عند العطار أو تقدروا تجيبوا الأكياس اللي هي الجاهزة، حطيت كمان شوية من الفلفل الأسود وشوية من الملح، وهاحط كمان رشة بسيطة كده من جوزة الطيب، برضه بتدّيها طعم وريحة حلوة جدًا، باجيب البلحة بتاعة جوزة الطيب كده وبابدأ إن أنا إيه، أبشر بيها بشرة بسيطة كده عليها، خلاص؟ بعد كده هابدأ إن أنا أقلِّب كل الخليط ده مع بعضه وأعجنه مع بعض عشان كل حاجة يبقى داخل فيها الليّة، فتدّيها طعم حلو جدًا وكمان تتوزّع معايا التوابل فيها كويس. نعجنها كويس جدًا بالشكل ده. أنا هنا كان في تكتلات كده من اللحمة لسه مجمدة بسيط، كنت بافتتها كده لو جات حتة جامدة كنت بافتتها بإيدي، جبت بقى العيش المصري اللي هو بيبقى سميك ده اللي بيبقى فيه ردة زي ما أنتم شايفين كده، وبعد كده تقدري إن أنتِ تحشيه سليم زي ما هو، وتقدري إن أنتِ تقسميه بالنُص زي ما أنا باعمل كده، أنا باحب أقسمه من النُص كده لإن هو حجم الرغيف عندي كبير شوية، يعني صعب إن حد يمسك الرغيف ده كله ويفضل ياكل فيه كده حتة بحتة. فأنا باقسمه عشان أصغّر حجمه شوية، تمام كده، وبعد كده بابدأ إن أنا أفتّحه بالشكل ده وهاحشيه على طول، شايفين؟ والله وجبة سريعة جدًا، جدًا، تقدروا تعملوها فعلًا لو أنتم مستعجلين ما عملتوش فطار، عندكم حد وعايزين تعملوا أكل بسرعة، ما فيش أسهل من كده، بابدأ إن أنا بقى آخد كورة بكورة كده، يعني حتّة صغيّرة بحتّة صغيّرة وأفردها جوّه العيش كده وابطّطها وافردها كويس جدًا عشان يبقى العيش كلّه واصله من اللحم، واضغط عليها كده عشان تمسك في الساندوتش بالشكل ده، عشان ما تفُكِّش معاكِ شايفين؟ وبعد ما باخلّصها بعد ما بافردها برضه باضغط بإيدي التانية عليها من فوق كده عشان يبقى الساندوتش كلّه ماسك في بعضه، ما تخلّوهاش سميكة أوي عشان تستوي معاكم بسهولة وتطلع معاكم مضبوطة، وكمان هتوفّر معاكم في اللحمة إن أنتم تقدروا تعملوا ساندوتشات أكتر، فخلّوا سمكها يكون وسط. لا تكون خفيفة أوي ملحوسة من اللحمة ولا تكون سميكة أوي، شايفين؟ بافردها بالشكل ده، في طاسة بقى أو في صينية على النار، أنا باحب أعملها على الطاسة من فوق كده، ما باحبش أعملها في الفرن باحس إن هي بتنشف، حطيت شوية من الزيت وقطّعت كده قطعتين من الليّة ووزّعتهم في الصينية بتدّي طعم حلو جدًا، عشان كده كل اللي بياكل عندي الحواوشي بتعجبه جدًا وبيحس إن فيها حاجة مختلفة، عشان أنا باحط فيها ليّة وكمان عشان باحط ليّة في التحمير بتاع الحواوشي. بابدأ بقى إن أنا أنزل على طول كده بالساندوتشات بتاعتي بالشكل ده، وبابدأ بالفرشة أدهن الوش بتاعها، تمام، عشان أدهنها من الناحيتين بالشكل ده كده. ضروري جدًا إن إحنا نوزّع المادة الدهنية عليها من الجنبين كويس جدًا، لإن الحواوشي من الحاجات اللي بتحتاج إن هي تاخد المادة الدهنية بتاعتها كويس، عشان تدّيكِ القرمشة اللي أنتِ بتشوفيها دي. هتدّيكِ قرمشة تحفة، هيبقى لونه حلو ومقرمش، وفي نفس الوقت هتلاقي من جوّه اللحمة مستوية ومش ناشفة، بصراحة الطريقة اللي هي على النار أحلى كتير جدًا من الطريقة بتاعة الفرن، لمّا باحطه في الفرن باحس إن هو بيبقى ناشف أوي ومش حلو خالص زي اللي باعمله من فوق كده على الطاسة، أول ما بياخد بقى اللون الدهبي من تحت كده، بابدأ إن أنا أقلّب فيه بالشكل ده، بافضل أقلّب فيه بقى طبعًا بافضل واقفة قدّامه وأقلّب فيه رايح جاي كده لحد ما ياخد اللون الحلو، اللي هو اللي يبقى كلّه مقرمش وكلّه لونه دهبي، لون واحد زي ما هتشوفوه دلوقتي، شايفين؟ أخد لون جميل إزاي؟ ده كده اللون اللي إحنا عايزينه، نفضل بقى نقلّب فيه لحد ما كلّه ياخد اللون ده.
أول ما بياخد بقى اللون الحلو بتاعنا ده باقوم مطلعاه على طول، وده طبعًا بيبقى قبل تقديم الأكل على طول، يعني أنا أمّا باعمله ولو الكمية كبيرة باحطها في التلاجة، وباطلّع واحد بواحد أو 2 ب2 على حسب اللي هياكل، وباحمّرهم على طول في الطاسة، وساعات لو عندي كمية كبيرة باحطها في الفريزر عادي جدًا زي ما هي محشية كده، واطلّعها برضه على قد الاستخدام، بتبقى حلوة جدًا ومنجزة جدًا معايا، وطعمها في منتهى الجمال. أتمنى إن أنتم تجربوها إن شاء الله وتعجبكم، ويا ريت بقى لو عجبكم الفيديو تعملوا له لايك وشير. أشوفكم على خير، باي باي.